شراو بعدك جهاز في عامها 2017 تاع وقتها، كان عاد جديد ال AdBlue هنا وكاع. السلام عليكم، كراك بيبي؟ ça va، لاباس بخير؟ الحمد لله. الحمد لله. نسقسوك des questions على l'auto تاعك. واه normal، كاش مشكل. Est-ce que فيها système AdBlue en marche ولا désactivé؟ وهذه فيها، راني معول ان شاء الله نقلعها، parce que علاه كان déjà واحد cousin تاعي كان شراو بعدك جهاز في عامها 2017 تاع وقتها، كان عاد جديد ال AdBlue هنا وكاع، اسمه صرا لهم معاها problème. كي داير problème l'auto، ما ولا تدخن ولا مبغاش نوض ولا شي؟ لا، كانت كاتبت لهم بال mise je sais pas 3000 كيلو ولا تهود لهم، سما كي تهود لهم لل zéro تحبس l'auto ما تنوضش. لها ما تافيشيش نيشان. واه هذه هي، اي صح، هو حتى لحقت وقت حبست لهم. باش تنوض l'auto. باش تنوض داوها dépannage Alger، ريقلاوها، قلعوا لها côté mécanique وقلعوا لها وريقلاو لها من ال mémoire. تما كيما هكا يسوبريمو ال AdBlue. واه سوبريماوها كاع، donc c'est bon. اسمع، على هادي انا دوك كنت نشوف واحد راه يدير les vidéos على ال AdBlue، راه يكسبليكي ال groupe تاع les moteurs تاع groupe groupe فولكس فاغن على les moteurs هادو. ايوا هادو 2 litres TDI.